وجبناها خلاص وزدنا واليوم فرغنا منها déjà قريب خلاص. والله واش نجيبوا منها؟ منها مقلة، منها بوبيطه مدام هذيك. طاجين خلاص. طاجين تاع مطلوع كسرة غدوه ان شاء الله. غدوه بربي ان شاء الله تلقي خلاص لنا ولا خلاص. بربي ان شاء الله bien sûr. نتوما كثروا لنا ال partage ولا les j'aime. madame هذيك 100 والاخر 160 يطيبوا فيه زوج اختي. هذيك 155 الكبيرة خلاص. 155 ولا 125 الصغيرة، وكاينه ب 135 وكاينه ب 145 و 155 من الصغيرة للكبيره، من الصغيرة للكبيره. هزي على روحك. والبوبوطه عمي هذيك ايفون عمي، هذه راهي ما تلزق ما تروح ما تجي، تبقى كيما راهي تاع الجزائر بالوحدة اختي. كاينه ب 140 160 180. تفضل خويا تفضل. اليوم راهو او انا ثاني غدوه عندي، اسمع غدوه او انا ثاني غدوه عندي خرده تاع قش بابيش تاع البنات. 150 ما تسلكش. اسمع وين هي عمي؟ كبيرة هذيك اللي كبيرة. السومه الاخرى prix fixe خويا العزيز، prix fixe رانا نخدموا بالصرف خويا العزيز، هذا ما كان. او غدوه قول لهم اسمع اللي تجي قول غدوه راهي عندنا خريده تاع قش بنات، قش بنات تاع الكبار كيما نقولوا تاع الجامعة واللي يقري واللي يقراو، رايح نديروا له كلش على بعضها 70,000 زوج ب 130 وثلاث حوايج ب 200,000. صاي 70 ها هذه شاكر واش تحكم فيها هذه؟ تاع 180 كبيرة. هز واحدة مكتوبة 22، هز واحدة خويا هز. السلام عليكم. نعم نعم نعم، اروح منا اروح منا، اعطيني واحدة وسيرك، اروح نقلب له الصرف. هاك اروح لي منا مينو واحدة تاع 180 وسيرك. هاك شحال راجع له؟ قلب له 20 واعطيني واحدة 22. عبد العالي واحدة 22. هاي يعطيني واحدة. معليش معليش ساعة ساعة توري جدي. السلام عليكم. لا عندك دايما، لا عندك دايما ويامتك في العسل عيبه. اما لا تلعب ولا قال لك حول حول. جبنا لكم l'affaire هذه، جبنا لكم واحد الوقت هكذا وخلصت، بعناها ب 20,000، اليوم راح نديروا لها 18,000 وزوج ب 35,000. ال motif اللي فيها motif تاع الريشة هذه، ها هذه تاع كاطو تاع مكسرات تاع سلاطه، كل واحد وين يحب يستعملها. المهم كاين ال motif هذه جاية في ال simple كيما هكذا، وكاين هذا ال S هذا S هكذا هو moucheté. زيد جبد لي خالي هذا القلب، وكاين القلب هذا ها هكذا زوج ب 35. ودي واش حبيتو زوج ب 35. خويا مهدي حداد البارح كنت جاي بصح والله ما كتبت، والله توحشتك بزاف بزاف. ما 20,000 هذه 20,000 كبيرة هذه. ال bol 5,000 كيما البارح جبنا منه الله يبارك quantité ويخلص 5,000 6 ب 30 bol تاع الشربه ها والله يبارك 6 ب 30 5,000 هذا ما كان. الحلابه اللي جبناها البارح ثاني وخلصت 10,000. المهم 6 ب 30 6 ب 30. وتحية الجزائر وتحية الجزائر والله يرحم الشهداء. هذا ما كان. سامحيني شوفي خالتي طيقه هكذا، شوفي زدنا جبنا لكم المثرد الكبير هذا، هذا الله يبارك 20,000. هذا prix تاعو ما تلقاش خويا العزيز، السومه تاعو باطل. هز ها واش كاين quantité هذا ما كان. ها واش بقى لنا؟ non مش تعطيه هذا تحبي تعجني فيها مطعم كي حتى اللي يعجن فيه حجم كبير 20,000 خالتي باطل. ها والله باطل 20,000. سلعه وراحت باطل يا مواطن، سلعه وراحت باطل يا مواطن. جبنا لكم البوبوطه، البوبوطه fonte هذه تاع الجزائر حاجة مليحة بزاف. عاودي ساكه ساكه c'est bon هذا 10,000 10,000 نشوف 10 10 10 هذا وكي حتى ال moucheté وراه ال moucheté تاعو ولا لموه déjà. ها ال moucheté زوج 25. واش اللي تاع الشربه خالتي؟ ها تاع الشربه، ما تاع الشربه. هزي هزي انا ماني جاي انا جاي انا جاي. اتولى مع الناس. انا هاني في ال live الشيخه، هاني جاي. اربح اربح اربح، ارواح هنا ارواح هنا على بو الشيطان ارواح. البوبوطه 140 160 180 حجم كبير. هذه عندها وقت هي ما كانش غير كيما دخلت. هذه راي fonte حاجة مليحة بزاف الله يبارك. وعندنا المقله تاعها ثاني، جبنا لكم المقله تاعها ب 125 135 145 155 من الصغيرة للكبيره. وين هما؟ هام بوك يعطيوك السومه لداخل خالتي. كاينه كيما تاع البارح اللي جبناها البوبوطه هذه الله يبارك روعه. هذه مشات لنا ما شاء الله، درنا لها 120,000 والكبيرة تاعها درنا لها 130. كاينه الكبيرة وكاينه الصغيرة. والطاوه تاع 100 راهي عاودت توفرت. اللي جاو البارح ما لقاوش طاوه تاع 100 رانا فرغنا منها اليوم الله يبارك الله يبارك ما شاء الله خير كبير وخلاص. واش قعد منها؟ هذا ما قعد منها، هذا كذا ب 100 برك. ما هذه الطاوه الخشينه خلاص خالتي. هذه طوال خشينه، الله يبارك، روعه ما شاء الله. خويا فاتح السلام عليكم. خويا فاتح التاتا وناس بني فودا، فاتح بودهان بالاسم والنقمه، تحوس هكذا يبان خالتي تشوف، بات تشوفك خالتي، بات خالتي بني كان نتفرج الماتش حاطني راقد. 10,000 الكاس تاع 25,000 روعه، وجا كاس 6 كيما هكذا ب 25,000 روعه ما شاء الله. بارطاجيونا ال live، بارطاجيونا ال live بزاف كاين جديد. جبد لي حبه من هذه، جبد لي حبه من هذه، جبد لي حبه من هذه. تشوف المثرد هذا الحجم كبير تاع 100,000 راهو جا، هذا ب 100,000 حجم كبير الله يبارك. هذا جبناه ثاني الله يبارك، مشينا الله يبارك روعه ما شاء الله. جبناكم اليوم الكبير خلاص، هذا راهو تاع الله يبارك. اصبروا تشوفوا هكذا، اصبروا تشوفوا هكذا. هذه 90 في البرمة، 90 160,000. هذا راهو حجمك كبير خلاص، عملاقة تاع طياب، طيب طيب بال garantie والضمان خالتي 140 160 180. وزدنا عاودنا جبناكم البرمة تاع 3 اطارات، الحاجة المليحه خلاص لينفينيا درنا لها 90,000. هنا وش هي؟ يعني هنا اروح سلك على المراة منا، اروح اعطيها الساشيه، اروح منا مين واروح. خالتي العزيزة 155 هضر معاها. الكتان اللي جبناه البارح واش قعد منه، كتان تاع الطرشونه هذا ما بقى. دقيقة برك، البارح برك قريت واحد les commentaires. كتان العرض تاعو قدا فيه متر، هذا العرض تاعو فيه متر، درنا له 3 مترات ب 25,000، وال 3 مترات ب 50، وهذا 3 مترات ب 25، هذا الصغير 3 مترات ب 25. واش قلت لي؟ وال cache-rideau هذا قداه؟ cache-rideau هذا 40,000، وهذا يدير 80,000، هذا فيه 4 مترات. روح حل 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 شو حل قداه؟ شوف افتح، اروح تشوف تحت لي منه انت، اروح لي من، اروح لي منه، خليه يهبط في الارض على روحه، خليه يهبط في الارض. العكس العكس هكذا هكذا بيبان في la façade. voilà هذا cache-rideau العرض تاعو فيه 4 مترات، ها تاع بالكوات، هذا الارض تاعو فيه 4 مترات، درنا له 80,000، 80,000. هذا rideau السومه تاعو باطل، وهذا قدامنا وهذا 40,000، وهذا 40,000. زيد افتح لي تشوف واحد من تاع 40,000 هذا، تشوف فيه les couleurs، وفيه les couleurs مخيط الله يبارك ما شاء الله. ها وهذا 40,000، la quantité راهي كاينه. هذا rideau ب 40,000 هكذا كيما راهو مخيط ساجي. تروحي يا مدام الدار ركبي direct القصبة برك، هذا ما كان. لا اله الا الله محمد رسول الله. السلام عليكم، صباح الخير عليكم، اهلا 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 على السلامة. الله يبارك ويزيد سخفتنا، وبارطاجيونا ال live و les commentaires، les commentaires راني ماشي نشوف فيهم حق تاع ربي. السوري تاع الولاد الصغار راهو عاود ولا ما شاء الله روعه، السلعة والسومه كالعادة، السلعة والسومه. خويا مهدي حداد وناس برج بوريريج وناس جديد، كل يوم جديد روعه. وغدوه عندنا خرده باهيه، غدوه راني نقول لكم كاينه خرده باهيه تاع قش بنات كبار، تاع قش بنات كبار الجامعيات، الجامعيات غدوه ما كان تروحوا تقرا ولا تقولوا عندنا جامعه ولا عندنا، غدوه صبوا توال تعطيم الاسعار. عندنا خريده باهيه ورايحين نديروا لها بربي ان شاء الله سومه رمزية وسومه باطل. voilà جديد كل يوم جديد. السلام عليكم، مرحبا. الزر في اللون، الزر في اللون من 25 35، من 25 ل 35. هذا درنا له 100,000 ب 100. البلغينه راهي كاينه 50,000 كي العادة. روعه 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 روعه. ومرحبا بكم، مرحبا بكم. عندنا جديد، عندنا جديد وكل يوم جديد. les commentaires ما كانش، ديروا حسابكم بلي les commentaires راكم ماكمش تكومونتيو، راكم غير تتفرجوا، راكم غير تعمروا في القرع. الله يسامحكم العجايز، الله يسامحكم العجايز. الله يبارك ما شاء الله. 100,000 ب 100. les couleurs، هام les couleurs، فيه ال noir، فيه ال noir هذا complet، فيه noir et blanc، فيه ال bleu طول هكذا. ها هاي زاد تعاود توفرت البلغينه هذه، هاي الله يبارك. التوصيل ما عندناش توصيل، livraison ما عندنا حتى مكان للاسف الشديد، التوصيل راه ما عندناش. المحل كالعادة في العلمه في الباطمه تاع الشناوه وين يخدموا البسكليتات la brèche، اللي يجي للعلمه يسقسي غير على la brèche، المحل راهو في la brèche. La Brèche، في La Brèche. رقم الهاتف راه متواجد في الصفحة. اهلا نوار، لاباس خويا محمد الارنوب، الارنوب يا خويا الارنوب. يا والله غير شوف هذو كل قاعدين غير يتفرجوا ما يمشي كومونتيو، يغيظك الحال وما يغيظكش. هيا قول لي برك، هيا قول لي برك. السلام عليكم وصباح نستنى في المسلسل نتاعك. هاي الهضرة الزينة، هاي الهضرة الزينة، هاي الهضرة الزينة. الله يجعلنا غابه والناس حطابه، الله يجعلنا غابه والناس حطابه. هاي مدام 80 برك cache rideau هذاك 80,000 فيه 4 مترات. ها قصدي هذا. وين؟ وشني؟ قولي لي برك. هذاك 3 مترات ب 50 يا مدام. هذا 3 مترات ب 50. هزي على روحك. او الله يبارك، الله يبارك، راك نعم الرجال، راك نعم الرجال. نعم تروح تغدى يا اخي، روح. انا على بالي بيك كي توصل لك دي الساعة. يعني اليوم الله غالب مانيش قاعد، كنت مانيش قاعد normalement ما تتغداش. normalement اليوم مينو تعذرني ما تروحش تتغدى. هاك قولها عاودها فتح شني والله غتاكل برك. كون ما يتغداش مينو شو واش يصرى؟ لازم توصل 12:15 12:10 لازم الغدا، لازم ما فيهاش كلام. اروح شوف الناس منا مينوا، اروح منا فات، خليه يروح، خليه يروح باه يزيد يروح صابر يلحقوا صابر. voilà. نعم 10,000 هذاك. خالتي 60 بكرافه هذه. وين هذه بلاصتها واش كاين فيها؟ لا خلاص الصغيرة خلاص. يزيد تفرغ لنا مع عفسه اخرى لهنا، فرغوا لنا لهنا، فرغ لنا السلعة قاعدة تطايش، ثم فرغ لنا لهنا normal.